نبيل عبيد. مش مع نبيل عبيد كها ومعكم انتم مع ضيوفنا، مع الناس المتعاونين معنا، مع اللي يجوا ينورونا ويقدمونا في كل اسبوع فقرات ان شاء الله تفيدكم وتعجبكم. في الساعه هذه كما تعودتوا زوز من الناس يكونوا بحذنا، تكون بحذنا الدكتورة عفاف منصوري مختصة في علم نفس الطفل والمراهق، ويكون بحذنا الشيف محمد القربي. صباح النور، نهاركم زين. نهارك سعيد نبيلة. نهارك اسعد الايام. صباح النور، صباح الورد الناس الكل. ما احلاكم تجيو انتم والموجات الايجابيه والحلويات. باش نسمن انا في جرتي. لا باش تسمن لي تبارك الله عليك، انت انرجيك كي وتتحرك نحرق. تقول انت مش نحرق، قاعد تحرق فيك برشا. اما منتوجاته ياسر بنينه عليكم بالديلوكس، تلقاو فيها الدنيا كل مون بليزير، يعمل في حاجات شيء كبير. ماني قاعدين كنا نتعلموا منه توا كل لي زاستيوس والفازات وكل شيء. تتبعوا من بعد شنو باش يقدم لنا الشيف اليوم، لكن قبل نمشيو لنوارة عيني. نوارة عيني. نوارة عيني الفقرة هذه اللي في كل أسبوع نطرح فيها موضوع يهم علاقة الولي بولده في إشكاليات يصادفها معناها كل يوم وساعات ما يعرفش يتعامل معاها. عفاف المنصوري هي مختصة في علم نفس الطفل والمراهق، كل أسبوع تجي وتجيب لنا معاها موضوع ونصائح حول الموضوع هذا. الجمعة اللي فاتت حكينا على الغيرة بين الأخوة، كنت تتذكروا. اليوم موضوع جديد. عفاف شنو أحوالك؟ صباح النور. دونك اليوم اخترنا باش نحكيو على موضوع جديد افكتيفمون اللي هو الفوبيا الاجتماعية. علاش اخترت كلمة فوبيا؟ ما حبيتش نترجمها برشا خاطر ما تلقاهاش فريمون مرادف بالضبط. اما الناس يقولوا شنو هو الفوبيا الاجتماعية؟ الفوبيا نجم نقولوا هو الخوف الشديد من نظرة الآخر ومن حكم الآخر علينا، اللي نحن نعيشوه كبار وصغار، خاصة في مجتمعاتنا العربية، لأنه ديما تحس اللي الآخر مركز معاك أكثر من اللي مركز مع روحه، فديما خايف من نظرة. حتى وانت تختار في لبستك تقول زعما لا خاطر هو ما يغزرش روحه، يغزر الآخر. يغزر الآخر. أي هو قبل يقول لك كل على كيف، كل ولبس على كيف الناس، على كيف الناس كوا مخيبه هذيك. اي معناها الكل هو هذا سي عندنا امثله حلوه وجبال ما شافش حد الى اخره الى اخره. اي معناها هذوما دي ليميت نحطوهم احنا خاطر هو معناها اسباب من اسباب الدجال القلق نتاعنا اللي احنا ديما ياسر مركزين نتاع الاخر مش يقولوا علينا والكل. مي لهنا نحكيو على حاله مرضيه، مالاش نحكيو على اكل حشمه وعلى اكل متقلقين وزعما الاخرين مش يقولوا علينا. اما هذه عندهم الصغار الحكايه هذه نحسها تبدا في المراهقه. هي افكتيفمون هي راهي لا ماجوريتي والبيك نتاعها بين 10 و 17 سنه. دونك الخوف الاجتماعي والفوبيا الاجتماعيه هي عباره على شنو؟ هي عباره على خوف كبير، هذيك علاش مش حكايه حشمه، نقولوا احنا حشمه فوا 100 ولا فوا معناها حشمه كبيره. خوف كبير من ومتكرر في الوضعيات اللي فيها معناها فيها الريغار دو لوتر، معناها خزرة اللي خلينا. اش معناها صغيرات هذوما تلقاهم في الدار بالعكس يعبروا بالكدا، افيرمي، يضحكوا، يتكلموا، يعطيوا رايهم. وين ثم وضعيات فيها مع اشخاص جدد، كسوا مع المعلمه، مع اصحابهم في المكتب، مع خرجوا في مع جروب، مع الكل، تلقاهم يوليوا بالعكس الصغار هذوما نقولوا احنا يوليوا انيبي، معناها يوليوا خايفين برشا، يوليوا متقلقين برشا، زعما مش يقولوا علينا، زعما يضحكوش علينا، زعما توجهي احمر ويضحكوا عليا. دونك هذايا ويتكرر هذايا في الوضعيات الكل، معناها وين ثم نظرة الآخر لينا باش يتقلقوا. زعما هذايا ما نقولوش نحن لصغارنا خاطر هو بطبيعته الصغير تلقاه عفوي يتصرف من غير ما يخمم. اما نحن تلمو نقولوا له كي تخرج رد بالك، اقعد بالكدا، لمسقيك كل بالكدا، ما تاكلش هكاكا، ما تعملش هكاكا، ما تتكلمش هكاكا، كان يسالوك غير ما تجاوب، فنخلقوا فيه هما الاسباب نتاع الفوبيا الاجتماعيه برينسيبالمون ثلاثه اسباب. اول حاجه يقول لك العامل الجيني والوراثي موجود. علاش نلقاو حتى عائله تلقاهم هكاكا، يجيب لك الصغير يقول لك والله حتى انا راني كنت هكاكا، راني كنت كي نتكلم مع عباد وجهي احمر، راني كنت حشيم بزيت. دونك لقاو حتى معناها لي شيرشور والكل اصبح مثبت، معناها حتى التوأم باغ اكزومبل سورتو يبداو معناها التوأم من معناها اللي يبداو كيف معناها لي فري جيمو والكل، تلقاهم زوز عندهم الخوف الاجتماعي. دونك الجانب الجيني مثبت. الحاجه الثانيه اللي هو الموديل الكبير عليه الصغير، معناها كيفاش تربيوه اهله ولا كيفاش تعاملوا معاه. باش نلقاو لهنا حاجتين ينجموا يعملون عند الصغير، ينجموا يسببوا ولا يساهموا اكثر في ظهور الفوبيا الاجتماعيه. سواء باش تلقاو الوالدين اللي خافوا برشا على صغيرهم، معناها تلقاهم نقولوا احنا الصغير الملفوف في القطن يخافوا عليه برشا. فما صغار
حتى توا احنا 2020 يدخلوا للمكتب كاين 6 سنين تقول لك ليه نقريه انا في الدار نخاف عليه تو تصيرلوش حاجه في المكتب تو تصيرلوش حاجه في الروضه معناها نقول احنا ياسر معناها لا سور بروتيكسيون توا ديجا تلقى الولي عنده فوبيا من حاجات اللي معناها العالم الخارجي يولي بالنسبه للصغير ان سورس دو دونجي يخزر له هو ناقص خطر دونك هذايا يزيد يساهم برشا في ظهور الفوبيا الاجتماعيه والا تلقى بالعكس اك لي بارون اللي يربيوا صغارهم على معناها نقولوا احنا موديل دينيغرون معناها انت ما جيت شيء انت ما تعرفش انت ما معناها نحسوا صغير اللي هو غير قادر ديما غير قادر ديما ما ينجمش روحه والكل دونك هذا تخليه هو عنده ايماج ديجا في مخه اللي هو غير قادر دونك تولي حتى باش يخرج باش يضحك تو يضحك معني باش يقعد مع اصحابه تو يضحك عليا تو انا مانيش قادر باش نتكلم تو انا مانيش قادر باش نقول اللي نحب عليه دونك يكبر افيك سو موديل لا بالعامل الثالث اللي هما نلقاو زاده معناها يصيروا الصغير ولا المراهق يصيروا حاجات تروماتيك معناها يصيروا له حاجات بار اكزامبل ضحكوا عليه بار اكزامبل خرج ودوبا بدا يتكلم وك يا اخي شيخ عليه القسم بار اكزامبل بدا باش يتكلم والمعلمه يقال له اسكت انت ما تعرفش عاشها كما نقولوا احنا تروماتيزم اللي يخليه من بعد ظهر عنده الفوبيا الاجتماعيه. نحب نقول حاجه الفوبيا الاجتماعيه تجي عند الصغار وعند الكبار معناها مش راهو الفوبيا الاجتماعيه تجي راهي انيكمون عند الصغار راهي تنجم تجي الناس الكل حتى اللي ما عندوش ماهوش حشام وعادي ويتصرف عادي ينجم تجي سويت ان ايفينمون هكا تروماتيك نجم تولي عنده الفوبيا الاجتماعيه. فما عن اختيار يقول لك ننعزل ما عادش نحب نعرف ناس ولا يكون عندي اصحاب ولا نخرج مع ناس ولا هو هذه نسميوها احنا بيرسوناليتي ايفيتونت معناها التكوين نتاع الشخصيه يولي ماذا به بعدني من اي حاجه تنجم تقلقني هي داخله زاده في الفوبيا مش خايبه ياسر الحكايه شوف جربتها في فتره معينه شوف لانه الانسان في المسار نتاع حياته يجيه امامه اللي هو محتاج يقعد فيه مع روحه كعب إعادة ترتيب هي لو كنت نسمع كلام الدكتورة كل حاجة فيها إكسي كل حاجة فيها برشا تولي خايبة سورتو ديما الديفينيسيون نتاع الحالة المرضية اللي هي فيها سوفرانس فيها عذاب كان أنت ماكش متقلقة باش تعيش وحدك وتعرف روحك أتو مومون تنجم ترجع مش على طول لما نحس اللي أي إنسان لازم تجيك الفترة هذيك اختيار مرضية هذيك اختيار مرضية وقت اللي تولي ديما نتصور هو فرق بين اختيار مني اللي أنا نبدأ بعيدة شوية على المجموعة لكن أنت أتو مومون نجم نكون في وسطهم وفرق بين راني ما نجمش نكون في وسطهم معناها لهنا الحاجتين اللي هو يقول لك فما سوفرانس دونك انا كي مانيش متقلقه اللي انا قاعده وحدي وما عنديش برشا اصحاب ما فماش لهنا حاله مرضيه والحاجه الثانيه اللي ما فماش ريبيركسيون معناها ما نوصلش باغ اكزومبل ما نجمش نخدم ما نجمش نخرج من داري هذا هما الواحد اللي يبدا عنده فوبيا اجتماعيه ينجم يوصل ما عادش يخرج من داره ما عادش يحب يقابل حد ما ينجمش يقابل حد من علامات الفوبيا الاجتماعيه شنو باش نلقاو علامات نفسيه بدنيه وذهنيه نفسيه باش تلقاه متقلق متوتر خوف كبير بدنيه باش تلقاه مثلا كي يتحط في وضعيه كيما كي باش يخرج للسبوره قلبه يدق يعرق يبدا وجهه يحمر يدخل بعضه حاجات بدنيه كيما من الافكار الذهنيه اللي يبداو عنده تبنى عنده افكار نتاع راني ما نجمش روحي راني ما غير قادر راني باش يضحكوا عليا راني مانيش باش نوصل نتكلم دونك هذوما الحاجات اللي يقلقوا كيفاش نتصرفوا فوالا تو باش نجيو للعلاج فما دو فولي برينسيبالمون ونقولوا توا حتى توا مع انا نفرح برشا بالنشاطات الرياضيه خاطر فما نشاطات رياضيه هايله برشا كو سوا للصغار والى الكبار دونك في العلاج فما الجانب الادويه اللي انا الحقيقه موجود علمي وموجود واحد خاطر انا باغ اكزومبل نقول واحد عنده فوبي من القطوس مش تعطي حربوشه باش يولي ما عادش يخاف من القطوس الفول اكسبوزيزم بشويه نخدموا معاه وهو يكون زاد فاعل في العلاج باش يتجاوز الخوف اللي عنده مش تعطي حربوشه يولي ما عادش يخاف فما الادويه وفما الادويه سورتو كي تبدا عندنا خاطر مع الخوف الاجتماعي ديما نلقاو معناها يوصل لين يولي عنده حالات اكتئاب ولا حاجات اخرين دونك ساعات نعطيو الادويه باش نعالجوا ما وراء الخوف الاجتماعي هذاك وفما الفولي الاخر اللي هو العلاج المعرفي والسلوكي الثيرابي كوغنيتيفي كومبورتمونتال اللي هو نخدمه على يسمى ان كومبورتمون بروبليم هذا ليفيتمون الهروب من الاخر الخوف من نظره الاخر نخدموا عليه من الافكار هذوما المغلوطه ونخدموا معاه بشوي نخليه يفيق بهم الافكار هذوما نخليه يفيق بروحه كيفاش قاعد يخمم وين عنده وضعيه اجتماعيه ونحاولوا بشوي نبدلوهم ولهنا يبدا المريض بده يكون فاعل في العلاج نتاعو والحاجه الاخرى كما قلنا في الاكتيفيتي في الرياضات اللي هي اليوغا اللي منصوح بها برشا وانا نحبها على الاخر اللي هي تو بوتيتر مره نحكيو على اهميه التنفس في تنقيص الستريس
خاطر يقول لك صغيرات العباد هذوما ولا لي فوبيك اون جينيرال ولا احنا توا لا ماجوريتي عندنا برشا نيفو نتاع ستريس طالع، قد ما يبدا نيفو نتاع ستريس طالع قد ما نبداو سوسيبتيبل باش يظهروا عندنا حالات مرضيه كيما هكا. دونك اليوغا من احسن الرياضات اللي تنقص برشا في النيفو دو ستريس عن طريق الريسبيراسيون، سي ميديتاسيون اللي هي تحسن برشا في الهيمور نتاعنا، تهدي برشا على محليها وننصحوا بها للأعمار الكل. للأعمار الكل، للأعمار حتى للصغار. اي سيغتان. ديما يمشي في بالي اللي اليوغا من الصغار ما نعرفش هي فما برشا حاجات في اليوغا، ما فماش كان معناتها هي تحكي على التنفس في اليوغا. في اليوغا هي تخدم لا ريلاكساسيون معناها والكلها. فما في بعض المدارس البرة في عوض حتى العقاب ولا في عوض الواحد في عوض ما نعملوا دي كور دو يوغا معناها والكلها اللي هما نحسنوا بهم النفسيه والسلوك نتاع الصغار نتاعنا. نحسك الجمعه هذه عملت يوغا انا من عشاق اليوغا، ماذا بينا نلقى وقت، من الحقيقه ما لقيتش وقت حتى. باهي هذا موضوع اليوم، الفوبيا الاجتماعيه. اذا حسيت ولدك معناها بعيد عن الناس على اصحابه، كي يخرج يتبدل في السلوك نتاعو ما يولي وكوك والا ترى عليه حاجات اخرى، راهي هذيك الفوبيا تنجم تكون منك انت كولي وتنجم تجي من قله الثقه في روحه. اعطيناكم شنو فوبيا، كيفاش تظهر وشنو الحلول، والجمعه الجايه نتقابلوا مع عفاف منصوري مره اخرى في موضوع اخر. ميرسي عفاف، يعطيكم الصحه، ويكاند ان شاء الله نهايه اسبوع مريح. بون ويكاند يعيشكم. نسمعوا اغنيه ومن بعد نمشيو للشيف محمد القربي ونشوفوا اليوم على شنو مش يحكي لنا.